السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم اخوكم علي العبد الله، واهلا بكم في فيديو جديد. اليوم راح نحكي على موقع مسواق او تطبيق مسواق. طبعا موقع وتطبيق مسواق موقع عراقي. في الاونة الاخيرة بدأت الطلبات عليه كثيرة والناس وايد تسأل عليه، واني كانت بنيتي اسوي له review ومشتري من عندهم، فعندهم شغلات هواي حلوة واسعار مناسبة، وعندهم خاصية الدفع أثناء الاستلام، يعني من تستلم المنتج تدفع الفلوس. الموقع بسيط وجميل وبشغلات هواية، مواد غذائية، تسلية، ألعاب، فنون، يعني بيها شغلات هواية، ملابس، جنط، حتى أجهزة المنزل، بيها سماعات، بيها بروتينات، بيها طابعات، بيها الكثير من الأشياء الجميلة، وأغلبيتها ماركات أصلية صراحة، يعني شهادة لله. اسعارهم بعض الاشياء شوية تكون غالية، بعضها مو هواي من عنده، اما البقية فممتازه الاسعار. فهذا كل اللي بالموقع، تشتري ونفس التفاصيل، تدخل اسمك الاول، اسمك الثاني، رقم تليفونك وعنوانك، راح يتصلون بيك ثاني يوم حتى يكدون الطلبيه. يابا السلام عليكم، حضرتك فلان طالب منتجات من عندنا، سعرنا هالقد، قيمتنا هالقد، هيك وهيك المنتجات، انت موافق على انه ندزها؟ خلاص دزوها. سعر الشحن اعتقد 10,000 دينار. نعم، سعر الشحن 10,000 دينار، توصيل لباب بيتك. هذا الميزة اللي حلوة عندهم. هذا اللي كل اللي كان موجود تطبيق مسواق. راح تشوفون اسفل الفيديو رابط التطبيق ورابط الموقع على الانترنت. وشكرا لكم، شكرا لمتابعتكم، مع السلامة.